بسم الله الرحمن الرحيم। अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا سيد الكريم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه إنا كفيناك المستهزئون. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم سهل ويسر رب لا تذرني فردا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. حسبي عن سؤالي علمك بحالي سبحان القاهر. سبحان القاهر القادر الكافي. بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا سيد الكريم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه إنا كفيناك المستهزئون. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم سهل ويسر رب لا تذرني فردا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. حسبي عن سؤالي علمك بحالي سبحان القاهر. سبحان القاهر القادر الكافي. بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا سيد الكريم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب المضطر إذا دعاه إنا كفيناك المستهزئون. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. اللهم سهل ويسر رب لا تذرني فردا. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. حسبي عن سؤالي علمك بحالي سبحان القاهر. سبحان القاهر القادر الكافي. بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
يا سيد الكريم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه إنا كفيناك المستهزئون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم سهل ويسر رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين حسبي عن سؤالي علمك بحالي سبحان القاهر القادر الكافي بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا سيد الكريم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه إنا كفيناك المستهزئون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث اللهم سهل ويسر رب لا تذرني فردا رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين حسبي عن سؤالي علمك بحالي سبحان القاهر القادر الكافي بحق لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا سيد الكريم بحرمة بسم الله الرحمن الرحيم أمن يجيب المضطر إذا دعاه إنا كفيناك المستهزئون